Donc d'abord نهضروا على la tête. La tête se termine par un orifice nasopharyngien unique entouré de 4 tentacules et s'ouvrant dans le pharynx. هاد les tentacules مفتوحين في الفارنكس جهة العنق. عنده هاد لي طونتاكيل عنده 8 طونتاكول 4 الفوق و 4 لتحت دونك وعنده 4 طونتاكول تاكتيل environ la bouche donc عنده لي طونتاكول تاكتيل دونك لو تيرم تاكتيل بحال القضيه اللي قلنا عند ليسكارغو فاش كتقيسو اون فوا كتقيسو في عينيه كيدخلوهم دونك كيكونوا تاكتيل هما اللي كيديروا استشعارات باش يبقى يدير هو داك الاستشعارات او الاحساس ديالو ويشوف فين غادي وشكون اللي حداه وشكون اللي دايز من حداه sont tactiles entourant la bouche donc de chaque côté une série de 6 poches branchiales donc عنده 6 poches branchiales هاد l'espèce هذا عنده قلنا 4 ديال لي طونتاكول في لا تيت وعنده 4 ديال لي طونتاكول في جهه لا بوش les tentacules de la bouche sont tactiles. Donc, on a 6 les poches bronchiales se vont à l'extérieur par un seul orifice ventral. Donc, les séries les bronchies de 6 de côté gauche et 6 à la côté droite s'ouvrent d'un seul orifice ventral. مفتوحين في واحد l'orifice اللي هو في لابارتي فونترال اللي هو في لابارتي اللي كاين الفونتريكول في لابارتي اللي القدام هذاك هو الفونترال كتكون لابارتي اللي قدام والدورسال لابارتي اللي كونتيان لو دو دونك في لو دو اي اون سيري دون سيرتين دو بوش دو بور ميكوس دونك عنده واحد لي سيري ديال البوش ميكوس عنده فاش كيتمشى بحال الا جينا ناخذوا ليكزامبل ديال ليسكارغو فاش كيتمشى كيخلي واحد لو ميكوس بانكم فاش كتنوضوا مثلا الصباح ولا تمشاو كتلقاو واحد دي تراجي مذهبين ياك فاش كتعرفوا بان راه داز من هنا واحد ليسكارغو واحد الببوشه كتلاحظوها ولا لا سي دونك ديك الببوشه ديك الحلزون داك ليسكارغو عنده واحد الميكوس باش كيتمشى كيخلي واحد الميكوس وكنعرفوا بان راه داز من هنا واحد ليسكارغو هذا ما كيخليش واحد الميكوس عنده دي بور ميكوس ولكن كيخلي دي فيبر سيش كيخلي واحد الالياف جافه كيخرجوا من هاد لي بور اللي عنده دونك هنا نكونوا سالينا الشرح ديال لا فامي د ميكسين ندخلوا لا فامي الثانيه اللي هي لا فامي د لومبو ولكن ضروري غندير واحد لو ريزومي في لا فامي ديال الميكسين باش نسال وي غنكملوا صافي عييتو نو كيفاش نو نمشيو نصليو المغرب ونرجعو مازال المغرب اصلا انت مصباح انت خدام مازال المغرب هو كيأذن راه كيأذن دابا وي دونك عرفتي شنو غادي نديرو حنان غادي تضيع يلا غادي ندخلوا حنا غنمشيو دونك نديرو الريزومي ونمشيو صافي عافاك واحد لا ريبون واحد لا كاستيون c'est continue posez votre question c'est pas grave دابا هاد لي زانيمو هادو فين تاتاكاو بشي اسبيس واحد اخر الديفونس ديالهم الديفونس ديال هاد لانيمال اولا الديفونس ديال البروا كان دوك لي فونت هذا اللي عنده فيهم لي دون ديال هاد لا فامي هادي ما يمكنش يدير هو لا ديفونس هو في لوكا ديال البريداسيون هو اللي غادي ياكل ماشي هو اللي غيتكال فاش كيكون هو اللي غادي يتكال قلنا بانه كيدير واحد كيفرز سيكريتي لي سيكريسيون هي الافرازات غيسيكريتي واحد لو ميكوس باش غادي يحاول انه يبقى يزلق هذوك ما يفيبر داك البريداتور اللي غيجي ياكلو اولا كيدخل في وسط الغار ديالو كيدخل في وسط داك لو بور اللي خرج منه اصلا من الاول كيدخل وكيتخبى تما بحال الاسكارغو
بحال ليسكار دونك هنا قلتي لنا الميوكوس ديالو غيكون دي بحال فيبر الفير دو تير ماشي بحال ماشي لي فيبر دي فيبر ميك الياف ياك لا واش غادي يطلق لي فيبر ماشي بحال ليسكارغو وي بحال عنده دي بور qui libère des fibres sèches. L'escargot qui sécrétait le mucus. المخاط واحد المخاط اللي كيتسمى le mucus. Ouais. Oui. Merci. Je t'en prie. Donc واحد الريزومي دونك هذا واحد الريزومي. الكلاس ديال لي سيكلوستوم اللي هما لي فورم اكطويل عندنا دو فامي معروفين دو فامي فامي د ميكسين اي فامي ديال لومبروا قرينا دابا لي فامي د ميكسين اللي هما كيمتازوا بواحد دي كاركتير جينيرو بالنسبه لهم برونشمون دي فيرتيبري قلنا انه se divise en deux sous-embranchements les agnathostomes et les gnatostomes. Pour le sous-embranchement des agnatostomes, on a des caractères généraux, léoma, pas de mâchoire, pas de membres, pas de mâchoire, l'absence des mâchoires, le fak, ou l'absence des membres. léoma, les membres, léoma, كنعنيو بهم يدين أو رجلين. Des pieds, des membres mal les pieds, mais un douche des pieds. Une venteuse contient une venteuse buccale. La venteuse n'a pour la nutrition. La venteuse, ça veut dire que l'espèce est parasite. Donc, tu comptes la partie buccale et la partie qui contient la bouche. Des bronchies, qui joue le rôle de respiration, la respiration, le rôle d'une poumon évolué. Et ces espèces sont aquatiques, qui connaissent le mal, sans nageoire, paire, ni des écailles. Donc, ما عندهمش nageoire paire, ما عندهمش les nageoires المتقابلين, وما عندهمش les écailles اللي هما دوك الحراشيف. L'absence. On a deux classes. On distingue deux classes sous un branchement des agnatostomes, deux classes, l'ostracoderme et cyclostome. Pour les ostracodermes sont fossiles, حاليا, et sont fossiles. Et مستحدثات حاليا, comme vous voyez ici, مستحدثة, juste des fossiles, et la classe des cyclostomes. La classe des cyclostomes اللي هما la forme actuelle الحاليه اللي راه دابا كاينين مازالين متعايشين معنا مازالين لحد الان عايشين دونك اللي هما des formes actuelles. On distingue deux familles, la famille des myxines et la famille des lamproies. Donc pour la famille de myxines, les caractères généraux ou les caractères باش كتميز هاد لا فامي دي ميكسين اللي هو كتميز بانها عندها moins de 6 bronchies. Les bronchies قلنا le rôle de respiration. Le développement est direct, ça veut dire l'absence ديال la larve, ça veut dire l'absence ديال la métamorphose. Contient d'une nageoire caudale, donc la nageoire caudale, la partie qui contient la queue, la nageoire caudale, et ce sont des espèces marines. La peau est nue avec glande amicus. Donc la peau qui est nue, la peau ما مغلف حتى شي حاجه ما فيهش لي فانير ما فيهش دي برونش ما فيهش دي بوال ما كاينش دي بلوم ما كاينش دي زيكاي اي عنده دي غلاند اميكوس دونك لي غلاند كي سيكريت لو ميكوس اللي هو داك المخاط واحد المخاط اللي كيخليها باش انها كتزلق مثلا لي بريداتور بحال اللي عند الحوت فاش كتقيس الحوت كتحس بان فاش كتشدو كيبقى يزلق دونك هذاك هو لو ميكوس حتى لي بواسون سيكريت لو ميكوس زياده انا با دو ماشوار ما كاينش داك الفك لي ماشوار ما كاينينش اي ني دو فيرتيبر
ما كاينش عندهم لي فيرتèbres. هذه parmi les caractères généraux. Donc la tête, ندوزو la tête possède 8 tentacules. 8 tentacules. 4 à la tête et 4 à la bouche. Et les 4 qui sont à la bouche sont tactiles. De la bouche avec des plaques dentigères, des rangées صفوف, des rangées مصف, des rangées de dents. باش كدير comme un crochet. بحال واحد الكروشي كيتكروشاو على داك لابخوا ديك الفريسه وكيشدوها باش كتمكنهم انهم يجبدوا يسوسي كيصفوا داك الدم اللي عندها وكيتغداو عليها. قلنا كيتغداو على لي بواسون مالاد، لي بواسون مور، لي كروفيت، لي بوليكيت. هادو هما لي زيكزامبل ديال لي نوتريمون ديالهم. لا فورم est anguilliforme. Anguilliforme جايه من la forme des serpents. Donc كنقولوا بان anguilliforme او la serpentiforme de la forme ديال هاد l'espèce et contient de pores libérant des fibres sèches. L'exemple اللي عطينا comme l'exemple ديال l'escargot avec l'excrétion ou عفوا avec la sécrétion de mucus. هنا غادي نكونوا سالينا الشرح ديال لا بروميير فامي ديال الكلاس سيكلوستوم. من بعد ندوزو لا كلاس ديال لون 3 اللي خليها نديروها في الحصه الجايه ان شاء الله. واش كاين شي سؤال قبل ما نساليو؟ نو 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 والو. تنعاد نقرا هادشي عاوتاني عاد نشوف واش كاين شي كاستيون. تحياتي لك، سير وقراو. الا كانت شي كيستيون مرحبا، راه الفيسبوك ها واتساب نوليو نعاودوا هاد لا كونيكسيون هاد لا ريونيون فوق ما بغيتو، ما عنديش اشكال. ممكن انكم تحددوا الوقت، ممكن انا كنحدد الوقت لراسي صافي وكنقول لكم ما فوقاش وغادي نتعاود. دونك انت خاصك تحدد لنا الوقت لحقاش انت اللي الظروف اللي مناسباك ماشي حنايا. دونك وي ضروري، حيت عندي بزاف ديال بزاف ديال الشغل صراحه ما كنساليش، ولكن ما يمكنش عاوتاني نخليكم نتوما خدامين بوحديتكم. دونك كما كيديروا معنا المزيان كيديروا معنا الواجب ديالهم لي بروف وهكا. لي بروف صراحه هو اللي كيدير الواجب. شي واحد اخر ما كاينش شي واحد اخر اللي كيدير معنا الواجب ديالو. دونك من غير واحد البروف اللي جزاه الله خيرا هو اللي كيتعاون معنا. اما لي بروف الاخرين كلشي سد عليه بابو، كلشي دار الحجر الصحي ودخل صافي كما قالوا له بقى في دارك، صافي بقى في دارو ما كيخرجش ما كيتسوق حتى شي واحد. ماشي مشكل، ما عليناش، ماشي مشكل. دونك كما كيدير معنا واحد اخر الواجب، دونك حتى حنا غنديروا الواجب. هذه امور عاديه، هذا هو الحاجه العاديه. واذا كانت قلنا كما قلنا شي سؤال شي حاجه ما مفهوماش وهذا مرحبا اي وقت بغيتو، ما عندناش اشكال، ما كاينش اشكال. الوقيته اللي غادي ندخل راه غادي نشوف لا كيسيون غادي نجاوب عليه. هادشي اللي كما كنقولوا هناك واجب، وانا كندير قدر المستطاع ديالي. اللي قديت عليه راه غنديرو، اللي ما قديتش عليه ما غاديش. وشكرا لكم بزاف، تحياتي لكم. شكرا لك بزاف بزاف بزاف، شكرا. اصلا حتى الشكر راه قليله في حقكم. دونك هادشي اللي عندنا نقول لكم، كنديرو غير الواجب، سوى الشكر. جيست لو دوفوار، الواجب بركه. ايوا تهلاو لي فراسكم صافي، بارك عليكم. سير جارونا عليه. يلا يعاونكم. ضروري حتى حاجه ما كتضيع. يلا مع السلامه، الله يعاونكم. يلا السلام عليكم وشكرا. السلام عليكم، السلام عليكم. وما تنساوش تسعود. واقف تسعود في فيسبوك، تسعود في فيسبوك كاين واحد اللايف مع تسعود.
شفت لا بوبليكاسيون ديالك، ولكن واش كيخصنا حنايا؟ دونك لا غادي يكون جينيرال، غادي نهضروا على شويه ديال الاختلاف والتخلف والخلاف. غادي نحاولوا نناقشوا شويه واحد الموضوع اللي هو شويه بناء، نحيدوا علينا حتى هذا الروتين ونتعلموا شويه، ناخذوا شويه ديال الافكار. يلا مع السلامة. ان شاء الله. شكرا لك بزاف. الله يعاونكم. يلا مع السلامة.